عميرة واليوني أم. ألف مبروك. استأنف الشوط الثاني في تمام الساعة 6:30 مساء. على الجميع الالتزام بارتداء الكمامات والتباعد الاجتماعي تجنبا للمخالفة. السكنور والفارس فيصل بن مشرف. الجولة بزمن 41.91 وبمجموع نقاط جزاء 19 للزمن والأرض.
الفارس الثاني خالد المطي وجزر الصفوان. أنهى الفارس خالد المطي للأسف الجولة في 47.29 وبأربع نقاط جزاء فقط. فروزة والفارس عبد الله آل الشيخ.
قبل شوي انا طالع قدام هنا كيف؟ عندك جوائز؟ عندك جوائز؟ ترى الرجال بيمشي يحاول تستلم. يلا بس كم حتيجي سيتي هورس؟ دحين يا سلام عليك يا مشعل العندس سكايلي 39.62 جولة بدون نقاط جزاء، وبهذا يحصل المركز الأول حتى الآن. كوزموس ممكن بي والفارس بدر الحارثي. وبهذا يكسر زمن الفارس مشعل العندس، وهو المركز الأول حتى الآن، ويليه مشعل العندس المركز الثاني. فيصل سعودة وماركيسي. هل فيصل العودة سيكسر زمن بدر الحارثي ومشعل العندس؟ بالتوفيق.
ولكن مع الأسف 4 نقاط جزاء وبزمن 39.40. زمن فيصل العودة 39.40 39.90. الفارس التالي انكيجليتو والفارس محمد سعيد زعيرة. الفارس الجولة بزمن 43.25 وبمجموع نقاط جزاء 4 للقفز للمرحلة الثانية. فادي والفارس عبد الرحمن النمر. تم استبعاد الفارس وغارقة للامتناع الثاني. الفارس في الميدان سلمان السوادي وأبرست.
تحرك بس بعد الدوران. لا هذا ثمانية. كم اسمعش كم. أنهى الفارس الجولة بزمن 55.52 وبمجموع نقاط جزاء 42. آخر الفرسان لهذا الشوط الفارس بدر الفارس على صهوة الجواد ومدين. أول صف. أنهى الفارس الجولة بزمن 41.76 وأوقع نقاط جزاء القدس في المرحلة الثانية. وبهذا ينتهي الشوط الثاني لهذا اليوم هو اليوم الأخير في بطولة الأولمبيك ستار. سيتم إعلان النتائج بعد دقائق من الآن. يرجى الالتزام بابتداء الكمامات والتباعد الاجتماعي تجنبا للمخالفة. حصل على المركز الأول الفارس بدر الحارثي وقصة تدبير. ألف مبروك. المركز الثاني
ألف مبروك لجميع الفرسان الحاصلين على المراكز الخمسة الأولى لشوط الميديوم لكأس وزارة الموارد البشرية والتنمية الاجتماعية الون ستار. كورنيكس والفارس عبد الله الراكي.
جولة رائعة ومميزة للفارس خالد النقي وسكانه بزمن 72.40 وبدون نقاط جزاء، وبذلك ينتقل مع الفارس عبد الله الراجحي لجولة التمايز. إلى 78 ثانية من الزمن المسموح. كانت بداية موفقة للفرسان في هذا الشوط، وسيتمكن عبد الكريم أبار من الحصول على جولة نظيفة للانتقال إلى جولة التمايز. الفارس عبد الكريم أبار وزيزو. قرر الفارس عبد الكريم أبار الانسحاب. الفارس التالي مشاري الحربي على صهد الجواد زيدان. جولة رائعة لمشاري الحربي وزيدان بزمن 73.82 وبدون نقاط جزاء، وينتقل لجولة التمايز. صاحب السمو الأمير عبد العزيز بن تركي آل سعود وكازالا.
جولة ولا أروع للأمير عبد العزيز بن تركي آل سعود بزمن 75.29. جولة نظيفة وبدون نقاط جزاء. من جمهورية لبنان الفارس توني عساف وكاسس. جولة جميلة للفارس توني عساف بزمن 73.60 وبدون نقاط جزاء. الفارس عبد الله ابراهيم عبد الله ورائد ديكون. تم استبعاد الجواد وذلك بسقوط الحصان. برشلونة والفارس محمد العساكر.
الجولة ب4 نقاط جزاء للقفز وبزمن 71.10. الفارس الثاني فيصل الحازمي وكازارو. الجولة بزمن 78.24 وبخطأ زمن واحد، حيث أن زمن الجولة 78 ثانية. أوكلاند والفارس محمد المالكي.
فيصل العودة وسيسي.